لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر معاً، سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض لتصطادنا الرؤى، وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر، وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. مرحبا بكم في بلاد التانغو وتشي جيفارا وأساطين كرة القدم. هذه البلاد التي تقع جنوب العالم بعيدة، ولكن طبيعتها وبساطة أهلها تجعلانها قريبة من القلب. مرحبا بكم في الأرجنتين. عندما تتجول في شوارع وأحياء بوينوس آيرس الواسعة، لا تستطيع تجاهل الطابع المعماري فيها، فهي تخطف النظر وتدفعك للتدقيق في التفاصيل. لدى المدينة ميناء بحري تاريخي يشكل رئة البلاد، ويعد من أهم موانئ أمريكا الجنوبية، ويمر عبره 80% من التجارة الخارجية للأرجنتين. تلاحظ أيضاً أشجار الجاكاراندا المزهرة التي تنتشر في الأرجنتين وتعتبر رمزاً للبلاد، وهي أشجار استوائية تضفي على المدينة لوناً أرجوانياً بديعاً. Richard Caballero, paraguayo. El acordeón. ¿Cómo sale, Richard? فرق موسيقية وعروض راقصة وتراث شعبي بأجواء مفعمة بالحيوية والفرح. زيارة هذا الاحتفال الشعبي الأسبوعي في حي ماتاديروس متعة غنية لا يمكن تفويتها. استوطن معظم سكان الأرجنتين هذه البلاد قبل 100 عام فقط، لكن عندما تراهم يتجمعون ويرقصون ويمرحون في حي ماتاديروس تشعر وكأنهم ينتمون إلى عائلة واحدة اسمها الأرجنتين. تلتقي هنا بروح أمريكا اللاتينية، فهذا ليس مهرجاناً للفولكلور الشعبي الأرجنتيني فحسب، بل هو سوق مفتوح للبضائع والحرف من مختلف دول أمريكا اللاتينية.
تنتشر الأكشاك في كل مكان، وكل منها لديه ما يقدمه للزوار من التحف والهدايا التذكارية إلى الحلي والأعمال اليدوية والكثير من الطعام. Hola, how are you? Can I have empanadas? The corn? ¿De bueno? Yeah, Vale. please. Gracias. No, ya. هذه هي فطيرة اللحم الشهيرة في الأرجنتين امباناداس، وتجدها في كل المطاعم وفي كل المقاهي وفي كل الأماكن السياحية في الدولة. Señorita, spectacular. Ah, ¿le gustó? It's great, thanks. Really nice. Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te How va? are you? Un gusto, Good? Roberto. Good, Hazem. Artesano en cuchillos. Es un cuchillo criollo. Muy bonito. Really nice. Es un encabado artesanal de los gauchos. Encababa con las cosas que encontraban y bueno, los animales estaban en el campo y encababan los cuchillos. También tenés cuchillos de acero damasco. دمشق ستيل. ستيل يا. هذا هو النصل الدمشقي الذي تنسب إليه السيوف الدمشقية، وهذه طريقة تقليدية قديمة عمرها آلاف السنين وتنسب إلى مدينة دمشق. يزور المعرض نحو 20,000 شخص أسبوعياً. لا يمكنك التمييز بين السائحين وسكان المدينة، لكن الفرقة الموسيقية استطاعت تمييز فريق الجزيرة وقدمت له تحية خاصة على الطريقة الأرجنتينية. Está la gente de Al Jazeera. No sé si quieres subir uno, sacar una foto para toda la gente también, o así está bien. Así está bien, los saludamos a la gente de Al Jazeera. El trabajo de la Feria Mateo, que silenciosamente se encarga de los tachos de basura, de todo lo que es la organización. Y para la gente de Al Jazeera, que ha pasado todo el día en la Feria Matadero, a ver un grito bien que lo filmen, que lo filmen. سان تيلمو أقدم حي في بوينوس آيرس، يعود تاريخه إلى القرن ال17، وقد شهد موجة من أوائل المهاجرين الأوروبيين جعلته متعدد الثقافات. أصبح الحي المفضل لفناني بوينوس آيرس وجامعي التحف، وتحول معهم إلى واحد من أكثر الأحياء المسلية في العاصمة. هذا هو أحد المحلات في حي سان تيلمو في العاصمة بوينوس آيرس، ويعرض الكثير من التحف والأنتيكات والقطع الأثرية التي تعبر عن تاريخ الأرجنتين العريق والعالم كذلك. Hola. How are you, sir? Good? Bien, bien. Yeah? What's this? Sí. Función.
funciona. تنتشر في محيط الحي كثير من المحلات التي تعرض قطعاً قديمة صنعها في زمن ما عمال الأرجنتين المهرة باستخدام الجلود والفرو والنحاس والفضة والزجاج. حتى مطاعم سان تيلمو تبدو كمتحف للآثار القديمة. معظم سكان الأرجنتين هم أصلاً من المهاجرين الأوروبيين الذين أتوا بأطباقهم فأثروا المطبخ الأرجنتيني. نحن اليوم نأكل البيتزا الإيطالية في هذا الحي القديم. هذا أصغر منزل في بوينس آيرس على الإطلاق، عرض البيت متران وعمقه في الداخل متران أيضاً. لكن تحت هذا المنزل الضيق والمنازل المحيطة به يختبئ عالم فسيح يحكي قصصاً من تاريخ بوينس آيرس الغامض. Hi, Hello, welcome. I'm Hazem. Enrique. Hi, Enrique. Nice to meet Nice to you. meet you, man. This place is amazing. Well, let's walk around and I will tell you something about this. Yes, let's go. تمكنت الصدفة والبحث الدؤوب من اكتشاف هذه المتاهة القديمة والغامضة تحت المدينة. نلج إليها عبر هذا المنزل القديم الذي كانت تسكنه عائلة ثرية مع 6 من العبيد. So this is where the creek used to flow, the riverbed. This is a well, for example, a well from the underneath. You never see this part of the well. You always see the part on top of this, which is in the middle of the courtyard. We call that sound the voice of the creek because it's always changing. Look at this. Here you can see artifacts the archaeologists found during the excavations: a sword, keys, wooden comb, English pottery. Everything you will see was found here in this site. قصص مثيرة يمتزج فيها التاريخ مع الأسطورة والخيال. ما زال صداها يتردد بين جدران وأفنية قديمة ظلت سرية لعقود من الزمن. هذا المكان الجميل هو عبارة عن منزل رائع من الخارج، ولكن ما أن تدخل فيه حتى تجد درجات توصلك إلى 300 عام من تاريخ مدينة بيونس آيرس المخفي في هذه الأقبية الجميلة. تجربة لابد من المرور عليها عند زيارة بوينس آيرس.
وما دمنا في سان تيلمو لا بد من زيارة متحف التاريخ الوطني. يحتل المتحف قصراً قديماً يعود لحقبة الاستعمار الإسباني وسط حديقة واسعة في قلب بوينوس آيرس. يتيح لك المتحف التجول في تاريخ الأرجنتين بدءاً من تراث السكان الأصليين إلى حقبة الاستعمار الإسباني وحتى يومنا هذا. أهم مقتنيات المتحف تعود إلى ثورة مايو سنة 1810، حيث تجد عدداً كبيراً من الأسلحة الأثرية والسيوف التي استخدمها الثوريون في القتال من أجل الاستقلال. يحتفظ المتحف كما تشاهدون بسيف خوسيه سان مارتين، وهو محرر أمريكا الجنوبية. يعتبر هذا السيف واحداً من الكنوز الوطنية في الأرجنتين، وكما تلاحظون فالحراسة على هذا السيف مشددة للغاية. أشعر بالحماسة وأنا أدخل أكبر مكتبة في أمريكا اللاتينية وثاني أجمل مكتبة في العالم. هيا بنا. من مسرح بني قبل 100 عام إلى صالة سينما إلى مكتبة ساحرة. ما يزيد من روعتها أن التصميم حافظ على العناصر المعمارية للمسرح، فقد احتفظ بالشرفات والستارة الحمراء والديكور الداخلي. تتألف مكتبة أتينيو من طوابق عدة مع شرفات عامرة بالكتب ومطلة على خشبة المسرح. رغم أن المكتبة تضج بالزوار الذين يزيد عددهم عن 1,000,000 شخص سنوياً، فإن أجواءها تظل في كل الأوقات تجنح بك للهدوء والاسترخاء. بوينوس آيرس من المدن النشطة ثقافياً، ولديها أكبر عدد من المكتبات والمسارح في العالم نسبة لعدد السكان، ومكتبة أتينيو واحدة من 700 مكتبة تنتشر في كل أرجاء المدينة. في هذه المكتبة الجميلة ذات التصميم الكلاسيكي يغدو للقراءة طعم آخر تماماً. Hello. Hello. Hi. Can I have a ticket, please? Thank you very much. Thanks. Hey, how are you? Good, and you? I'm fine, thanks. Welcome to the Palazzo Barolo. First, I'm going to ask you to wear Yes, this I because don't we're going to do a journey in the building, and it's going to take us to the 1920s. So we're going back in time. That's right. Ready? Let's go. As I was telling you, this is the elevator of the 1920s, and look up. Wow. You'll see how it looks. The whole of the elevator from the 1920s. قمنا بزيارة إلى بالاسيو بارولو، شيده مهاجر إيطالي توقع أن تفتك الحروب بالأوروبيين،
فشيد لهم هذا المبنى ليكون ملاذاً آمناً، وافتتح في بداية القرن العشرين بمناسبة الذكرى المئوية الأولى لاستقلال الأرجنتين عن إسبانيا. So this is like the really old building, 1919. Yes, it was started the construction in 1919 and finished in 1923. It took only 4 years to make this building. See? The center of the building, that's where Dante's remains were going to be. Oh, the building is all inspired on the Divine Comedy, and the idea was to have Dante's remains right on the center of the building where the statue is. It gives the feeling that the statue is coming up. So Dante is going from hell to heaven. This represents heaven. It's a long way to heaven, right? We're at the top now. Yes, this is the top of the building. This is the lighthouse. And the lighthouse, it represents the light. It's something divine, right? It represents God. Does it work? It works, yes. I can turn it on if you want. Yeah, don't burn my face. تم تصميم المنارة على قمة المبنى لتكون بمثابة ترحيب بالمهاجرين القادمين من المحيط الأطلسي الذين صنعوا بعد ذلك هذا البلد العظيم والاستثنائي. تنتشر مدارس تعليم التانغو في كل أنحاء الأرجنتين، رقصة التصق اسمها بالأرجنتين حتى سميت ببلاد التانغو. بعض زوار بوينوس آيرس يأتون للانتساب لإحدى هذه المدارس، إما لتجربة شيء جديد أو لتعلم التانغو كحرفة يرغبون في نقلها إلى بلادهم. معظم زوار بوينوس آيرس ينتهي يومهم الطويل في إحدى صالات التانغو ليستمتعوا بهذه المشاعر المرهفة التي تشع بهجة وسعادة وتنشد حياة مفعمة بالحيوية والحب. تحولت التانغو مع الزمن من رقصة شعبية إلى شكل من أشكال فنون التعبير الراقية، واستعارت حركات من الباليه والرقص الحديث ليمتد تأثيرها إلى الصالات الرياضية. فحركات التانغو اليوم تؤدى من قبل لاعبي الجمباز والتزلج على الجليد.